على محبة كاشف الكرب عن وجه أخيه الحسين. ارفعوا أصواتكم بالصلاة على محمد وآل محمد. يجثو الخلود بروضة الأقداس بين الفرات وراية النبراس، وتمد روح التضحيات يكفها تبدي الوفاء لسبط خير الناس، وتفيض عين للحياة بكربلاء بشموخ رأس في الثريا راسي، تروي عطاش الطف من ظمأ الجوى عذبا، وتذكي جمرة الأنفاس. يا طالب العليا بلغت سماءها، فاصدح بصوت مرهف الإحساس، واطلق تراتيل الإباء فإنما لحن الإباء، لحن الإباء بحضرة العباس. صلوات. أبا الفضل يا فارسا لا يلين، تذل المنايا ولا تستكين. أبا الفضل يا فارسا لا يلين، تذل المنايا ولا تستكين. فأنت الحسام وأنت اللواء، وأنت الثبات وأنت الإباء. وقد كنت جيش الفداء للحسين، تفانى أبوك لنصر النبي، وذيل فتى شاهد في السنين، وأنت نظرت بعين الوصي، وأعطيت للدين في الطف عين. ففاضت علينا تبل الصدى، وتروي العطاش بكأس معين. أيا بدر هاشم ليث العرين، سلام عليك من المؤمنين. سلام إن فأنت المحامي وأنت الرجاء، وأنت المعين وأنت العطاء. وقد كنت جيش الفداء للحسين، وما زلت تروي جموع الجهاد بكأس الإباء بكلتا اليدين. فيمناك مست مياه الفرات، ففاض الفرات بجود اليمين. ويسراك هزت لواء الثبات، فدك كت بها زمر المعتدين. يمينك تسقي به المتقين، شمالك يبطش بالمجرمين. يمينك تسقي به المتقين، شمالك يبطش بالمجرمين. ف
فأنت المزمجر عند اللقاء، وأنت المنايا وأنت البلاء. وقد كنت جيش الفداء للحسين، للحسين ورثت الفضائل والمكرمات، وصك الأخوة سر مبين. فأنت لسبط الهدى في الطفوف كحيدارة للنبي الأمين. ولولا القضاء ما رماك الردى بسهم أصاب به المسلمين. سموت وأنت من المهتدين، ورحت وأنت من المخلصين. من الأولياء ورثت الإخاء، وما زلت تعطي دروس الوفاء. وقد كنت جيش الفداء للحسين، وقفت على النهر رغم الظما تنادي بصدق إمامي حسين. أيا نفس قوني إذا ما هوى سليل الأئمة والمرسلين. ورتلت بالرمح والمرافات أناشد إيثار أهل اليقين. بذلت وما كنت يوما ضنين، وعن باب جودك حاتم أين. هتفت فضج الملا والفضا، وموج الفرات يعيد النداء. وقد كنت جيش الفداء للحسين، للحسين دخلت الفرات بموج الحياة، أفضت عليه ندى الأكرمين. وأصبح عذبا لأنك أنت تطل عليه بفيض الوتين. تضوى منك نسيم الإباء، وأنت إليه من المحسنين. لجودك يبقى الفرات مدين، وأنت لوجه الصباح جبين. ورمحك ينزل غيث السماء، وعينك تسقي ثرى كربلاء. وقد كنت جيش الفداء للحسين، للحسين أبا الفضل يا فارسا لا يلين. تذل المنايا ولا تستكين، وأنت الفرات وأنت اللواء.
بيني الجواد وجد لي حسين يتشابها بالدنيا قسطين بيني الجواد وجد لي حسين يتشابها بالدنيا قسطين عالسطح مرمي بني الرضا وحسين عالغبرة قضى عالسطح مرمي بني الرضا وحسين عالغبرة قضى أبو الهادي بقى على السطح مطروح ثلاثة أيام نايم فاقد الروح على حال الحمام البسمة ينوح لكن مو مثل جد الشابع جروح غسل الهادي وشد بجفان ما ظل على تربان عطشان غسل الهادي وشد بجفان ما ظل ترى مذبوح عطشان غدرة وإمام الموعظة وحسين عالغبرة قضى يعين الله الزكية وام البدور على المسموم تبكي وعلى المنحور الجواد انصاب كبده ومات مغدور وحسين انسحق بخيول عاشور فايض حزنها مثل يعقوب ومن النوايب شمعه وتذوب فايض حزنها مثل يعقوب ومن النوايب شمعه وتذوب بدمعة قهر متفايضة وحسين عالغبرة قضى جواد اليمة ما عنده سبية مثل زينب الحرة الهاشمية ولا طفلة بخرابة آل أمية ألف ولي على مصيبة رقية ولا عند مثل حسين أيتام راحة ويسارة وطبة والشام ولا عند مثل حسين أيتام راحة ويسارة وطبة والشام بيني الشماتة المغرضة وحسين وحسين عالغبرة قضى إلهنا بالحسين الوجيه وجده وأبيه وأمه وأخيه والتسعة المعصومين من ذريته وبنيه يا الله عجل فرج إمام زماننا عافي وشافي مرضانا اقض حوائج المحتاجين وحوائجنا يا الله اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا
وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيره وعطفه ورضاه. إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات، رحم الله من يهدي ثواب سورة المباركة الفاتحة تسبقها الصلاة على محمد وآل محمد.